بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. اللهم اشرح به صدورنا ويسر به أمورنا. اللهم تقبل في صيامنا وصلاتنا وقيامنا. اللهم استجب به دعواتنا ولا تردنا منه خائبين خاسرين. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا. اللهم أعده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة. اللهم اجعلنا فيه من الزاهدين ومن المتصدقين ومن القائمين المستغفرين. اللهم أهل هلاله علينا بالأمن والخير والسلامة. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتقبله منا يا رب العالمين. اللهم بلغنا فيه ليلة القدر وأعنا على قيامها أتم القيام واكتبنا فيه من عتقاء هذه الليلة المباركة. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. اللهم اشرح به صدورنا ويسر به أمورنا. اللهم تقبل في صيامنا وصلاتنا وقيامنا. اللهم استجب به دعواتنا ولا تردنا منه خائبين خاسرين. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا. اللهم أعده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة. اللهم اجعلنا فيه من الزاهدين ومن المتصدقين
ومن القائمين المستغفرين. اللهم أهل هلاله علينا بالأمن والخير والسلامة. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتقبله منا يا رب العالمين. اللهم بلغنا فيه ليلة القدر وأعنا على قيامها أتم القيام، واكتبنا فيه من عتقاء هذه الليلة المباركة. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار.